أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. كل صغير وكبير مستقر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق. في مقعد صدق عند في مقعد صدق عند مليك مقتدر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق
والنجم والشجر يسجدان والسماء ما شاء الله ما شاء الله والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان
فيها والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان
فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ما شاء الله جميل جميل أحسنت أحسنت الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء طارت وإذا الكواكب ثارت وإذا البحار جرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك وعدلك في أي صورة ما شاء ركبك إذا السماء انفطرت وإذا
في أي صورة ما شاء ركبك. صدق الله